تحديد تواريخ العصور القديمة حاجة صعبة جدا، وهنلاقي إن أغلب التواريخ المكتوبة في الأبحاث وكتب التاريخ متفاوتة، يعني مفيش تاريخ زمني ثابت نقدر نمشي عليه. على مدار قرون كثيرة متتالية فضلت معلومات العالم أجمع عن تاريخ مصر القديم ضئيلة وهزيلة جدا، وده بيرجع لعدم معرفة قراية النقوش والرسومات المكتوبة عليها، لأنها كانت بالنسبة لنا حاجة مبهمة وما نعرفش أي حاجة عنها، إلا أن بعض الكتاب والباحثين كتبوا على قد معرفتهم عن تاريخ تلك الفترة. لكن لسوء الحظ كان أغلب اللي وصل لينا من كتاباتهم يا إما أخذوه عن طريق روايات منقولة بالكلام أو مجرد وصف جغرافي لمصر. وفضلت الروايات دي مصدرنا الوحيد عن تاريخ مصر القديم حتى القرن التاسع عشر، ومن أهم الكتاب دول المؤرخ هيرودوت وديودور الصقلي وسترابون، وده غير اللي زاروا مصر في عهد ملوك البطالمة. وفضل تاريخ البلاد الحقيقي قبل عصور البطالمة السر غامض ومنعرفش عنه أي شيء، إلا اللي وصل لينا عن طريق المؤرخ المصري مانيتون اللي كتب تاريخ البلاد في عهد البطالمة، وده طبعا نقلا عن أصول مصرية قديمة، ولكن للأسف برضه لم يصل إلينا منه إلا مختصر بسيط جدا، إلى أن جت الحملة الفرنسية على مصر. وفي الوقت اللي كانت الحملة العسكرية مشغولة في حربها ضد المماليك وبيطحنوا ببعض، كانت في نفس الوقت حملة من العلماء والباحثين تجوب ربوع مصر من شرقها لغربها ومن شمالها لجنوبها، وده شغفهم الكبير بدراسة الحضارة المصرية. وكانت باكورة تلك الحملة كتاب اسمه وصف مصر، واتكلموا فيه بقى عن جميع عادات وتقاليد الشعب المصري، بيفرح ازاي وبيحزن ازاي. وبعد البحث الأسري للحملة دي جه مصر شامبليون ومعاه أهم اكتشاف أثري في العصر الحديث، وهو حجر رشيد اللي من خلاله قدر يفك رموز وشفرات اللغة المصرية القديمة، وهي طبعا نفس اللغة المنقوشة على جدران المعابد والبرديات وجميع الآثار الفرعونية أو أغلبها، واللي محدش من علماء الآثار أو المصريات فهمها إلا بعد اكتشافه. وبعد الوقت ده تحديدا في عام 1867 ظهر على الساحة بعض المؤرخين فجأة وقالوا بأن مصر ما كانش فيها عصور حجرية، وأن حضارتها بدأت مع توحيد القطرين للملك مينا في عام 3200 قبل الميلاد، وكانوا عايزين يكتبوا الكلام ده في أبحاثهم ومراجعهم. والكلام ده طبعا غير منطقي وما يدخلش العقل بالمرة. هم قالوا الحضارة بدأت مع توحيد القطرين، طب قالوا التوحيد مين كان موجود أصلا عشان نوحدهم؟ وكمان زي تقتصر حضارة عملاقة زي الحضارة المصرية من معابد وأهرامات ونقوش على المقابر والجدران في الفترة دي بس، وأكيد في حجر أساس وتمهيد للحضارة دي. ومع ان الاكتشافات اظهرت الادوات البدائيه اللي كانت مستخدمه في جميع العصور الحجريه موجوده برضه في مصر زيها زي باقي الحضارات التانية، لكن فضلوا برضه مختلفين لمده 30 سنه ما بين مؤيد لوجود عصور حجريه وما بين معارض لوجودها، لحد ما ظهر على الساحه عالم ومؤرخ فرنسي اسمه دي مارجن، وده سنه 1897. وجه مصر وقطع الشك باليقين وقال بان مصر كان فيها حضارات ما قبل التاريخ، ومش بس كده، ده قال كمان انها من اقدم الحضارات تواجدا. وكل العالم سلم لكلام دي مارجن لانه كان عالم كبير جدا وقتها ومحدش عرضه لقوه ادلته وحجته على كلامه، وراح مسمي العصر ده بعصر ما قبل الاسرات، ومن وقتها والمصطلح ده هو السائد حاليا. ومن هنا فلو جينا قسمنا عصر ما قبل الاسرات هنلاقيه متقسم لاربع اجزاء رئيسيه: العصر الحجري القديم، العصر الحجري الوسيط، العصر الحجري الحديث، العصر النحاسي. في العصر الحجري القديم مرت الحياة في مصر بظروف قاسية جدا، وطلع فيها المصري القديم للجبال والهضاب، وكانت وسائل حياته محدودة وبدائية للغاية، لأنه كان عايش حياة غير مستقرة تماما، وكان دايما بيتنقل من مكان لمكان للبحث عن الطعام والشراب، وسكن في الكهوف واحترف صيد الحيوانات والطيور، وكان بياكلها نية لأنه ما كانش لسه اكتشف النار، واعتمد على جمع البذور والثمار من النباتات والأشجار من غير طبعا ما يزرع لأنه برضه ما كانش لسه اكتشف الزراعة، وصنع أدوات تساعده في حياته من الحجر زي السكين والمنشار والبلطة والفأس. وبالمناسبة كانت الفأس أهم الآلات الحجرية في الوقت ده، وعرفوا لأول مرة طريقة استخدام النار عن طريق احتكاك الأحجار الصلبة ببعضها بقوة، وطبعا ساعدهم في اكتشاف النار على تطوير حياتهم بشكل ملحوظ جدا، واستخدموها طبعا في طبخ الطعام والإضاءة. ثم جاء بعد كده العصر الحجري الوسيط، والعصر ده من أهم مميزاته إن ظهرت وازدهرت فيه صناعات حجرية كثيرة جدا، وانتشرت فيه صناعة الآلات اليدوية وتم تطويرها مع مرور الوقت. ولكن خلال العصر ده ازداد الجفاف جدا وبدرجة كبيرة، وده طبعا تزامن مع قلة الأمطار، وانتشرت الرقعة الصحراوية الكبيرة جدا، وانتهت حضارة العصر ده في حوالي عام 10,000 قبل الميلاد. وجي بعد كده العصر الحجري الحديث، ويرجع تاريخ العصر ده ما بين 7000 أو 6500 سنة قبل الميلاد تقريبا،
ولازم نحط 100 خط تحت كلمة تقريبا، لأننا قلنا قبل كده إن مفيش آلية زمنية نقدر نعتمدها ونمشي عليها. حتى كل العلماء والمؤرخين كتبوا في أبحاثهم ومراجعهم كلمة تقريبا بعد أي تاريخ زمني مكتوب رقميا. وطبعا بعد ما قل المطر واختفت النباتات وزاد الجفاف، اضطر طبعا المصري القديم يترك الهضبة ويلجأ إلى مكان فيه مية، والمكان ده هو نهر النيل في أماكن الدلتا والفيوم ومصر الوسطى وعلى طول شريط نهر النيل، بحثا عن الطعام والماء. ولو بصينا على الخريطة اللي قدامنا هنلاقي ان ارض ومناخ مصر كان بيختلف 360 درجة عن عصرنا الحالي. ايديولوجية التربة والمناخ كانت مختلفة، ونهر النيل فروعه كانت بتمتد داخل الصحراء الغربية. والنقط الحمراء دي هي التجمعات السكنية اللي كانت موجودة، ومع مرور الوقت كانت بتنحصر وتنكمش حول نهر النيل مع ازدياد الجفاف. وعند استقرارهم حول نهر النيل عرف المصري القديم وقتها الزراعة، وانتج الحبوب زي القمح والشعير، واستأنس الحيوانات واعتنى بتربية الماشية والماعز والاغنام، وعاش حياة الاستقرار والنظام والإنشاء بدلا من حياة التنقل والهجرة المتكررة. وتعلم الزراعة، وكانت الحضارة وقتها سباقة مقارنة بحضارات الوقت ده. وأقام المساكن من الطين والخشب، وزارت التجمعات السكنية على شكل قرى صغيرة، واهتموا بدفن موتاهم في قبور بدل من دفنها بعشوائية في الصحراء. وكمان تطورت صناعة الآلات والأدوات وتميزت بدقتها وصغر حجمها عكس العصور السابقة، وصنعوا الأواني الفخارية بطرق وأحجام مختلفة. وينتهي هذا العصر ويجي بعد كده العصر الحجري النحاسي، وده يعتبر عصر الاكتشافات، لأنه خلاله اكتشفوا المعادن زي النحاس والبرونز والذهب، وصنعوا من المعادن دي أدواتهم وآلاتهم. والنحاس في الوقت ده كان أوسع المعادن انتشارا وأكتر حاجة بيستخدموها. وكمان تطورت صناعة نسيج القماش والأخشاب والأواني الفخارية، وبنوا المساكن من الطوب اللبن بدل من الطين والبوص، وفرشوها بالحصير المصنوع من نبات البرد، وصنعوا المفروشات والوسائد. وأهم ما يميز العصر ده ظهور بعض العبادات مثل تقديس الإنسان لبعض الحيوانات. وانتهى العصر ده بداية عصر الأسرات في مصر القديمة اللي هنتكلم عنه إن شاء الله في الحلقة الجاية. وهنا تنتهي حلقات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.